بونجور. نبلش اليوم بالشابيتر 2 fraction page 49. أول شيء ما ناخد définition للفراكسيون. Une fraction permet d'exprimer un nombre donné de parties par rapport à un nombre total. يعني عندنا فورم، هذا الفورم قسمناه لبارتي، بارتي بنسميهم هودي كل البارتي اللي قسمناهم له بنسميهم بارتي توتال. أخذنا جزء من هول البارتي، هذا الجزء بنمثله بشيء اسمه فراكسيون. يعني par exemple خلينا نشوف هذا الاكزامبل لحتى نفهم أكتر. Deux parties parmi 5 du tube sont remplies. يعني عندنا هيدا التيوب هو فورم، قسمنا هيدا الفورم ل 5 بارتي 1 2 3 4 5. جينا عبينا 2 بارتي، يعني من هول 5 بارتي 2 بارتي sont remplies. On écrit كيف بنمثل الريبريزونتاسيون، كيف بنعمل ريبريزونتاسيون لهول 2 بارتي remplis. هن كلهم النمبر اللي لهم 5 بنحط بهيدا الشكل تري، تحت بنحط 5 وهن والبارتي رومبلي هن 2. يعني نحن عندنا 2 بارتي دو 5 سون رومبلي اي اون لي. كيف بنقراها هي 2 sur 5 اون لي 2 cinquième، يعني 2 de 5 sont remplis بنقراها 2 cinquième. اما شو النو لكل تيرم موجود بهيدي الفراكسيون، هي كلها بنسميها فراكسيون. 2 sur 5 هي فراكسيون. اما 2 الموجوده فوق بنسميها نيميراتور، وال5 الموجوده تحت بنسميها دينوميناتور. النيميراتور لشو بيرمز؟ نمبر دوني دو بارتي، يعني نحن النمبر دوني من البارتي اللي عم نحكي عنهم، القاصدينهم البارتي اللي قصدينا عن نمبر توتال، يعني عن نمبر دو بارتي توتال، عدد البارتي كلهم. يعني هون عندنا النمبر دو بارتي دوني اللي عم نحكي عنهم هن بارتي رومبلي. النمبر توتال هن كل البارتي تاعو النمبر دو بارتي لكل تيوب. هاي الديفينيسيون للفراكسيون. هلا بدنا نحكي عن دوزيام ايدي اللي هي فراكسيون ايكيفالونت. شو معنات فراكسيون ايكيفالونت؟ حنشوف شو بتعني وين نستفيد منها. أول شيء il est possible de modifier les deux termes d'une fraction sans changer sa valeur. هاي بنسميها fraction équivalente. Modifier les deux termes d'une fraction يعني نحن بنعمل changement بالترم تاعون الفراكسيون اللي هن النيميراتور والدينوميناتور. بقدر غير النيميراتور وبقدر غير الدينوميناتور la fraction sans changer sa valeur. بس الفالور لهي الفراكسيون ما راح يتغير، راح يبقى عندها نفس الفالور بس بيتغير الترم. النيميراتور بصير بيتغير والدينوميناتور بيتغير، يعني اجباري الاثنين الترم يتغيروا مع بعض لحتى يصير في عندي شيء اسمه فراكسيون ايكيفالونت، اللي هي عباره عن دو فراكسيون دو ميم فالور عندهم نفس الفالور بس دي ديفيرونت ترم. اكزامبل si je partage une pomme en 4 parties égales et je prends 2 de ces parties. عندي بوم تفاحة، جينا عملنا بارتاج لهي بوم en 4 parties égales، عملناها 4 parties égales. أخذنا من هول 4 parties égales 2 parties. J'ai les 2 sur 4 de la pomme. إذا جينا نعملها représentation par une fraction، النمبر توتال دو بارتي هن 4. طيب نحن أخذنا 2 بارتي، يعني نحن أخذنا 2 de 4، يعني أخذنا 2 quatrième de la pomme، mais 2 est la moitié de 4. ونحن بنعرف إنه 2 هي نص ال 4. يعني إذا مقسمينها للبوم ل 4 بارتي أخذنا 2، يعني نحن أخذنا النص تاع البوم، الدمي moitié الليلة. J'ai donc la moitié de pomme. Donc إذا نحن كأنه ماخدين 2 من 4، يعني إذا كنت عامل égal 1 sur 2 moitié 1 sur 2، شو معناتها؟ يعني هاي البوم إذا كنت مقسمها ل 4 بارتي أخذت منها 2، أخذت نصها. طيب إذا كنت مقسمها ل 2 بارتي باخد منها 1، يعني ال 1 بارتي من 2 كأنها 2 من 4. هون بنسميه فراكسيون ايكيفالون. هاي بتساوي المواتيه وهاي بتساوي المواتيه. عندنا التيرم ديفيرونت، هون النيميراتور 2، هون النيميراتور 1، هون دينوميناتور 4، هون دينوميناتور 2. التيرم ديفيرونت بس هون اثنين فراكسيون عندهم نفس الفالور اللي هو المواتيه. طيب كيف بنعمل هلا فراكسيون ايكيفالونت؟ يعني اذا كان في عندنا اثنين فراكسيون، او كيف بنجيب الفراكسيون ايكيفالونت à une fraction donnée. Si on divise
où on multiplie les deux termes d'une fraction par un même nombre non nul, on obtient une fraction équivalente. يعني نحن بنستخدم اثنين opérations اللي هي division أو multiplication. بس الكونديسيون إنه لازم أضرب أو أعمل multiplication par la même nombre. Multiplier le numérateur et le dénominateur ou on fait la division par un même nombre le numérateur et le dénominateur. يعني يا بنضرب بنفس الرقم يا بنقسم على نفس الرقم النيميراتور والدينوميناتور. خلينا نشوف الاكزامبل لحتى توضح عنا اكثر. عندنا فراكسيون هي 3 sur 6. اول شيء حنستخدم الديفيزيون، بس ما ننتبه لشغله انه النمبر ما نقسم عليه ما نعمل ديفيزيون عليه بده يكون ديفيزور كومان للنيميراتور والدينوميناتور. يعني انا ما في استخدم اي نمبر كان، لا بدي نقي نمبر يكون ديفيزور كومان للنيميراتور ولا الدينوميناتور. يعني بدي لاقي نمبر بيقسم النيميراتور والدينوميناتور بنفس الوقت. هون لقينا 3 ديفيزيبل بار 3 ديفيزي بار 3 ايجال 1 و6 ديفيزيبل بار 3 6 ديفيزي بار 3 ايجال 2. فشو بيجي بعمل؟ بقسم النيميراتور والدينوميناتور على 3 مثل ما شايفين هون. 3 ديفيزي بار 3 6 ديفيزي بار 3 ميم نومبر، عم نعمل ديفيزيون بار ان ميم نومبر est égal à 3 divisé par 3 est égal à 1. 6 divisé par 3 est égal à 2. طلع عندي الفراكسيون équivalente à 3 sur 6 هي 1 sur 2. هو اثنين fractions sont égales mais des termes différents. يعني 3 sur 6 3 هي المواتية ل 6 وال1 هي المواتية ل 2. يعني عندهم نفس الفالور بس الترم اللي لهم ديفيرونت. طيب تاني ميثود اللي هي par utilisation de multiplication. إذا استعملنا الملتيبليكاسيون هون ما في داعي انه يعني بقدر اضرب بالنمر اللي بدي اياه. يعني ما في شيء داعي فتش على الديفيزور، لا بالديفيزيون بتفتش على الديفيزور، بالملتيبليكاسيون لا. عندي 3 sur 6 مثلا انا بدي اضرب ب4 فوق ب4، بس الشرط انه اضرب الدو تيرم ب4. يعني النيميراتور والدينوميناتور لازم اضربهم ب4. بيجي باخذ النيميراتور وبعمل له فوا ملتيبليكاسيون بار 4 وباخذ الدينوميناتور وبعمل له ملتيبليكاسيون بار 4 بيطلع عندي 3 فوا 4 12 6 fois 4 est égal à 24. 12 sur 24 هي الفراكسيون équivalente à 3 sur 6. عندهم نفس الفالور mais de termes différents. 3 هي المواتية ل 6، 12 هي المواتية ل 24. يعني هلا صرنا بنقدر نقول انه 3 sur 6 équivalente à 1 sur 2 وبنفس الوقت هي équivalente à 12 sur 24. بهاي الطريقة بنعمل فراكسيون ايكيفالونت. هلا ضمن الفراكسيون ايكيفالونت عندنا فكره اسمها سامبليفيي او سامبليفيكاسيون. هاي السامبليفيكاسيون هي فراكسيون ايكيفالونت بس بنستعمل فيها بس الديفيزيون. يعني مثل هيدا الشكل منبسط الترم، منصغر الترم تعول لفراكسيون. كان 3 صار 1 نيميراتور، الدينوميناتور كان 6 صار 2 صغر. هاي بنسميها سامبليفيكاسيون. يعني هي فراكسيون ايكيفالونت بس بنستخدم فيها بس الديفيزيون. Pour simplifier une fraction, il faut diviser ces termes par le même nombre non nul. يعني بنروح بنفتش على diviseur commun بده يكون non nul ونعمل division على للنيميراتور والدينوميناتور. Par exemple مثل ما شايفين هون عندنا 7 sur 21. الديفيزور كومان اللي بقدر لاقيه بين ال 7 وال 21 هو ال 7. بقوم بقسم فوق على 7 وتحت على 7. est égal 7 divisé par 7 21 divisé par 7. الفراكسيون بتصير النيميراتور 7 divisé par 7 est égal à 1. 21 divisé par 7 est égal à 3. بيطلع فراكسيون 1 sur 3 هي السامبليفيكاسيون لل 7 sur 21. هاي بالنسبة للفراكسيون ايكيفالونت والسامبليفيكاسيون.